سلام سلام، فيديو جديد. هذا هو الفيديو الرابع ولا الخامس هنايا في هانجو. اليوم ما كايناش خطه معينة الفيديو، ما عارفين شنو غنمشيو، ما عارفين شنو غنجيو. اليوم لابسه ال tenue وصافي. جينا البلاصة ما مخططش ليها، كنا غاديين واحد القنت لقينا غادي هذه هي. اليوم قررت ان ما نخططش، صافي. جينا هاد البلاصة زوينه، عجبتني هاد البلاصه. هادشي ما غيطلعوا لك لا ChatGPT لا والو. المهم زوينه، الدنيا زوينه. ها هو المترو، طلعنا نيشان في هاد البلاصه. خوتي حبيت البلاصة صراحه، الله مع هاد الجو. شوفوا خوتي، هنا غيكون شي عرض ولا شي حاجه، ما متاكدينش، ولكن المنقي خوت بغيت نعوم. او صافي، هنا في واحد البلاصة زويونه صراحه، طلعت صورنا، درنا فيديوهات. المهم كاع تيبداو تيخسروا. ويلي ويلي. او صافي اخوتي، راه هاد الفيديو عشوائي، بهاد العشوائيات اليوم غيكون سميتو، يعني ما في والو، غير تنصور وصافي، باش ما نبقاش نغبر عليكم، تقولوش تغبر علينا. باش ان شاء الله من مورا هاد الرحلات نبداو رحله جديدة، واللي هي كاع الناس وكاع الولاد اللي جايين هنا الشينوا، نحاول نبقى ال message ديالهم نديرو في الفيديو وندوي عليه. عجبني اخوتي ال view زوين. 爸爸，哎，你们是新疆的还是哪个国家的？摩洛哥国家。听不懂。摩洛哥。哦，摩洛哥的。啊。看，给老外他们抱一下，我去。你在这拍一点，你看。كنا كانوا دوك اللعاب ديال دوك المغامرات تيكونوا في الظلام. لقينا واحد البلاصة هنا زوينه، شوفوا. 当心脚下空隙。 دعاء السفر خوتي، دعاء السفر. هذا الفيديو ما طولش بزاف، حاولت نصور لكم اللقطات اللي خفاف، نتمنى يعجبكم ومع السلامة.